يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، رجعت لكم فيديو جديد في قناة نور الدين. حبيت ابارك لكم بقدوم الشهر المبارك الفضيل، رمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله. ما باقي شي، بقالي بس مو هاي الاربعاء الجاية، الاربعاء اللي وراها راح اعطل، او يجوز باكر راح ينزل لكم هذا المقطع اللي هو يوم الاربعاء. فالاربعاء الجاية انا راح اعطل، وان شاء الله حنرجع بشكل يومي. فاتمنى من عندكم تكتبوا لي اسم برنامج، يعني فد شي كل اسبوع نسوي برمضان، مثل الفوازير او غيرها وهاي. كتبوا لي انتو اي فكرة، وانا ان شاء الله احاول بها افكر من الحد الاربعاء الجاية، وان شاء الله تضبط ويانا. وبس لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا انا صايم، ويلا مع الف الف سلامة.